بالنسبة ليكواسيون بيلون قلنا غادي يتفاعل لاسيد كلوريدريك مع كربونات دو كالسيوم بالنسبة لكيسيون 1. دونك لاسيد كلوريدريك اللي هو H+ غادي يتفاعل مع CaCO3 اللي هو كربونات دو كالسيوم va donner قالك لو gaz كربونيك بلس Ca2+. يعني شنو قالوا لنا في ليكزارسيس؟ قالوا لنا لاسيد كلوريدريك اللي هو H+ Cl- ما غاديش تتفاعل مع الغاز كربونيك. شنو هو الغاز كربونيك؟ سي اون بودر كيعطينا هذا كربونات دو كالسيوم سي اون بودر سمحوا لي، وغادي يعطينا الغاز كربونيك اللي هو CO2 بلس ليون Ca2+ اللي هو ليون دو كالسيوم. دونك هذه هي ليكواسيون، ولكن غادي نحاولوا اننا نوازنوها. روغاردي بيان، هنا عندنا H+، هنا في هذا الكوتي كذلك ما عندناش الH+. دونك كيس كون فا فير؟ اون راجوت لو. هنا في هذا الكوتي غادي نزيدو الماء. دونك هنا جوج ديال الH، هنا اون راجوت 2. ناخدو شي ستيلو باش يبان لكم الالوان. هنا اللون احمر. دونك هنا جوج ديال الH، دونك هنا جوج ديال الH. هنا بالنسبه ل هنا كاين O1، هنا كاين 3. دونك هنا شنو غنديرو؟ دونك هنا عندنا، دونك هنا بالنسبه للCa عندنا وحده، كربون عندنا وحده، اكسجين هنا عندنا 3، هنا عندنا جوج اكسجين، وهنا هنايا الاو هي 3. دونك هذه سي بون. دونك هاد ليكواسيون راها موازنه، حيت عندنا جوج ديال اش جوج ديال اش، 3 ديال الاكسجين هما جوج لواحد هي 3، الكربون ها هو الكربون، السي ا هي السي ا. بالنسبه عندنا جوج ديال الشحن بوزيتيف، وهنا عندنا جوج ديال الشحن بوزيتيف. دونك هذه هي ليكواسيون بيلون. ننتقلوا لا دوزيام كيسيون اللي هي donc on mesure la pression de dioxyde de carbone en utilisant un capteur. Le gaz occupe à chaque instant un volume de 1 litre. Donc عطاونا la température وقال لنا بلي ان la pression change ديال CO2 le gaz carbonique، يعني ان الضغط ديال CO2 كيتغير مع تغير الزمن. En appliquant la loi des gaz parfaits, calculer la quantité de dioxyde de carbone à chaque date. Donc on calcule N ديال CO2 à chaque date en appliquant la loi des gaz parfaits. وشنو هي هاد la loi des gaz parfaits؟ Deuxièmement, donc la loi donc هنا en appliquant la loi des gaz parfaits, calculer la quantité de dioxyde de carbone. Donc هنا قالوا لنا calculer شنو غنكالكوليو؟ قالك d'après la loi des gaz parfaits غنكالكوليو la quantité de dioxyde de carbone، يعني هاد la quantité ديال CO2. دونك حنا كنشيرشيو N ديال CO2. دونك شنو هي la loi des gaz parfaits؟ PV égale nRT. دونك عزيزي التلميذ ولا عزيزتي التلميذات، خاصكم تفهموا هاد القاعده. شنو هي هاد القاعده؟ فوقاش كنطبقوها؟ ملي تيكون عندنا واحد الغاز سولومون. ملي ما تيكونش عندنا واحد الغاز ما تنطبقوش هاد القاعده. دونك سي بي كوا سي لا بريسيون دان غاز. هذا هو الضغط ديال الغاز في حجم الغاز تساوي كميه الماده الغاز في ار ثابته في درجه الحراره الغرفه. دونك هذه هي لا لوا. دونك حنا بالنسبه للضغط عندنا الضغط ديال دو كوا، عندنا دو لو بي لا بريسيون ديالاش ديال CO2. Le volume c'est bon ديال CO2 égale N quantité de matière ديال CO2 fois R c'est constante, ou T c'est une température qui est constante qui est égale à 25 Celsius. Donc N ديال CO2 égale quoi هنايا؟ N ديال CO2 égale P ديال CO2 fois V على RT. Donc هذه هي la formule ديال N ديال CO2 égale P ديال CO2 fois V على RT. Donc puisque P change avec le temps, N حتى هي change avec le temps. Donc هذه هي la formule. شوفوا دونك نمشيو هاد لي كونستانت. هاد V c'est une constante, on peut calculer V, R et T. donc هذه ثابته غادي نحسبوها.
هادو كاملين غنحسبوهم في ديفيزي بار ار تي، غنحسبو هاد الكونستانت شحال كتساوي. Donc deuxièmement, faire un tableau d'évolution de la réaction, tableau d'avancement. Donc غنديرو troisièmement. Donc tableau d'évolution. Donc tableau d'avancement شنو كنديروه فيه؟ كما كتشوفوا معايا. دونك غنحدو فيه ليكواسيون هنا بيلون، كنقسمو على جوج، كنديرو هنا ليتا، هنا كنديرو افونسمون، كنديفيزيو هنايا quantité de matière en mol، là كنكتبو ليكواسيون. دونك هنا لو بلوز امبورطون هو ليتا انيسيال، état intermédiaire، وهنا état final. ما كيبان لكم معايا، شوفوا معايا مزيان. دونك حنا ديجا هنا لا كونتيتي د ماتيير ديال اش بلس. دونك حنا ما عرفناش هاد لا كونتيتي د ماتيير غنديروها مثلا باغ اكزومبل نسميوها ان صفر ديال اش بلس. هنا ان بريم مثلا زيرو ولا ان زيرو، نقدر نديرو ان انيسيال لا ميم شوز ولا ان زيرو. دونك سوا ان زيرو نديرو هنا ان زيرو لا ميم شوز ديال سي ا سي او 3. وشنو هي هاد ان زيرو؟ هي لا كونتيتي د ماتيير ديال اش بلس، كميه الماده ديال اش بلس البدئيه، وهذه كميه الماده ديال الكربونات دو كالسيوم. هنايا سي او 2 ما تيكونش صفر صفر، هنا اون اكسي، هنا ليكسي توجور لو ليكسي. دونك هنا شنو كنديرو؟ كنحدو ان زيرو ديال اش بلس، يعني كونتيتي د ماتيير ديال هذه وديال هذه، بوسكو هذا سي ان ايون وهذا سي لاسيد كلوريدريك. فان زيرو شنو هي؟ ان زيرو ديال اش بلس ايغال سي فوا في، هذه باينه. و ان ديال زيرو ديال سي ا سي او 3 شنو هي؟ كربونات. كربونات سي اون بودر، دونك هنا ام على ام. دونك لا ماس ديال الكربونات هي 2 غرام. لا ماس مولير ديال سي ا سي و دونك هنا ديال سي هي 40 هاكولويت، وهنا ديال الكربون 12 بلس 3 فوا 6 كوم صا هنايا. وكنحدو لا كونتيتي د ماتيير. هنا بالنسبه للسي روغاردي بيان باش ناكدوا على المعطيات، سي 0.10 مول على لتر موان 1، وبالنسبه للحجم هو 100 مليلتر. دونك فوا 100 مليلتر، 100 هي 100 فوا 10 على بويسونس موان 3. دونك هنا 100 مليلتر سي 0.1 فوا 0.1 هي 10 على بويسونس موان 2 مول كوم سا كما كتشوفوا معايا. دونك كما كتشوفوا لقينا بلي لا كونتيتي د ماتيير ديال اش بلس هي 10 على بويسونس موان 2 مول، ولا كونتيتي د ماتيير ديال كربونات دو كالسيوم هو 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. دونك غنكتبو هنا في الجدول 10 على بويسونس موان 2 موان جوج اكس، وملي تنكتبو اكس راه تنكتبو اكس دو تي، وهنايا عندنا 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 موان اكس، هنا كنكتبو 2 فوا 10 بويسونس موان 2 موان اكس ماكس، هنا راه كنكتبو اكس دو تي، هنا موان اكس دو تي باش تركزوا على هادشي. هنايا اكس دو تي وهنا اكس دو تي
هنا إكس ماكس وهنا إكس ماكس. هنا 10 لا بويسونس موان دو موان جوج إكس ماكس. وشنو كنقصدو بها إكس دو تي؟ هنا مثلا هنايا ليطا إنيسيال هي الحالة البدئية، وهنا ليطا انترميديير يعني اشاك انستون، يعني في اي لحظه كتكون هاد الحاله هادي، وهنا في ليطا فينال كتكون بحال هكا، يعني الحاله النهائيه كتكون على هاد الشكل هادي كما كتشوفوا معايا. on déduire une relation entre n ديال CO2 et l'avancement x، يعني وجد علاقه بين كميه الماده ديال CO2 و l'avancement x. فين كاينه ان سي او 2 راه كاينه في الجدول، نمشي نقلبوا عليها و لافونسمون اكس. دونك فين كاينه ديال كونتيتي دو ماتيير ديال سي او 2 اشاك انستون، هنا اشاك انستون كميه الماده ديال سي او 2 هي اكس دو تي. دونك كما هنا كتشوفوا معايا ان، دونك هذه لا باش تعرفوا معايا هنايا، دونك سي 2 3. دونك هنا اشاك انستون اللي هي ان ديال سي او 2 اش كتساوي اكس دو تي كوم سا. في اي لحظه كتساوي قالك trouver une relation entre n CO2 et l'avancement x. دونك n ديال CO2 هي x دو تي اللي كتساوي شنو؟ كتساوي x دو تي دابا اللي قالوا لنا لقاو العلاقه x دو تي كتساوي n CO2 كتساوي p ديال CO2 فوا v على r دو تي. دونك هنا قالوا لنا ابري السؤال 2، دونك هنا السؤال اللي بعدو غادي يقول لك تراسي لا كورب x en fonction du temps. دونك هذه p varie avec le temps وهذه x de t varie avec le temps. غادي نرسمو هذا باستعمال نديرو واحد الجدول ونديرو فيه t ونلقاو فيه x. تبعوا معايا الجزء الثاني، ونتمنى منكم انكم ديروا لي واحد اللايك وتشاركوا في القناه ديالي وتعطوني تعليق، وشكرا وتهلاو.